بتحداكي انك تاخدي توقيع الشامي من عيوني. يلا نجرب. ليلي ما بيعرف، عم جمع تواقيع من مشاهير العالم، والهدف انه نوصل لميسي، وراح يكون في تي-شيرت الي وتي-شيرت الكم، وراح اختار الرابح من المتابعين. لا تنسوا تعملوا follow. نرجع 6 شهور لورا، رحت لحفلة الشامي وقررت اكون جريئة واكتب لافتة وارفعها بنص الحفلة. كمية العالم رهيبة، كيف بدي استرجي ارفع هاي؟ ماني قادرة. رفعت اللافتة أكثر من مرة، ولكن للأسف الشامي ما شافها. بس بعد 6 شهور رجعنا نحاول مرة ثانية. اجاني تليفون ولازم اروح هلا، وقالوا لي خلال نص ساعة لازم تكوني موجودة والا التوقيع حيروح علي. فهلا رايحين نحضر اقوى حفلة عن طريق Moments Events، هني زبطوا لي كل شيء from A to Z. خلينا نستمتع بالحفلة. هي الليل ويا العين من بعدك عمر ما وين عمر يا العين يأتيني بنظرة زوينة. انا ما تصدقيني. بدي منك تليفون، بدي منك تليفون كسر. معنا قلم لطيف. اكيد طبعا. لانه حيلاقوا ابشع خط بالعالم اصلا. It's okay. واكيد شكر كثير كبير ل Moments Events. اكيد. وصلوني لهون وسهلوا لي القصه مع ال fans طبعا. ما بيقصروا. اكيد. التوقيع الاول. قرايبيني باستراليا بملبن ناطرينك كلهم، والله كلهم رايحين. وانت جاي؟ انا لا والله عندي شغل. يلا خلص انا عندك. هي التوقيع صار معنا. اعملوا لي follow واحكوا لي مين بدكم next.